سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كدير مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى البنات تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله وباش ما تمنيتو بطول العمر. اليوم البنات رشمه جديدة وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم البنات بزاف الاخوات سولوني على هاد الرشمه، ما كيعرفوش يخدموها. ان شاء الله البنات اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش كتخدموها، سهلة سهلة ما شاء الله. هاد الرشمه البنات راها صحراويه وكتجي ما شاء الله اللهم بارك. نوريكم البنات الطريقة وغادي تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيتخدم. هنا البنات راه كاينين الرشامين اللي منهم جوج، هذه فيهم جوج، هذه فيها حتى هي جوج، يعني هاد النص اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا، يعني كاينه كل رشمه منها جوج ديال الخدمات. البنات الا كنتو غادي تخدموا يديكم ورجليكم راه غتاخذوا جوج ديال الطابلوات، ديما تنأكد عليكم. كنتو غتخدموا غير رجليكم تخدموا طابلو واحد، كنتو غتخدموا غير يديكم تاخذوا طابلو واحد. كنتو غتخدموا داكشي خفيف ماشي مشكل، واخا تخدموا يديكم ورجليكم الا كانت شي حاجة خفيفة، ولكن من الاحسن البنات كنصحكم تجيبوا جوج طابلوات الا كنتو غتخدموا يديكم ورجليكم جوج، لان غتاخذوا منهم رشيمات ورشيمات اخرين غادي يبقى لكم غادي يشيطوا لكم، يعني خصكم كاينين الرشامي اللي غادي تاخذوا منهم بجوج. المهم على بركة الله، كما قلت لكم كل رشمه هنا هذه راه فيها جوج ديالها، هذه منها جوج، هذه منها جوج، هذه حتى هي كاينه فيها هذه حاطه فيها غير وحده، كاينه هذه حتى هي دايرة منها جوج، هذه حتى هي عندها جوج ها هي اختها، كاينه هذه ها هي اختها، كاينه هذه ها هي اختها، كل حاجة منها جوج. هاد الوريقات حتى همايا راه فيهم جوج، هذه وحده هنا ووحده هنا. كاينه هاد ضامه مثلثات ها هي مربعات حتى هي زوينة هاد الرشمه حتى هي راه فيها جوج، كاينه فيها جوج وفيها اربعة، ها هي كاينه اللي فيها اربعة كاينه اللي فيها جوج. هذه هنايا كاينه عاوتاني اختها، وهاد المربعات هادو فيهم جوج اربعة، كاينه تقريبا فيهم هنايا 8. شي بغيت نوضح لكم هنا، شوفوا الطابلو حطوه وشوفوا شوفوا مزيان باش ما تسرعوش. تقدروا تاخذوا طابلو ناقص منه الخدمة، ناقص منه الرشامي، ولكن ملي تجيو تلصقوا في هاد الرجل وفي هاد الرجل غتلقاو مشاكل، فهمتوني؟ دائما ناخذ واحد الحاجة اللي منها جوج ديال الخدمات، جوج ديال الرشمات. سمحوا لي الاخت، كل حاجة خصكم تاخذوا منها جوج ديال الرشمات الا كنتو غتخدموا رجليكم. هذه في حاله ما غتخدموا الرجلين ديالكم، كما قلت لكم هذه راه فيها جوج من هذه، الا هذه اللي فيها وحده، ها انتم كما كتشوفوا هذه فيها اربعة، هذه فيها كاينه، هذه فيها تا هما النجيمات راه زوينين، هاد النجيمات كيجيو فنين صحراويين، هادو كيجيو غزال. هادو راه فيها تبارك الله حتى هي تقريبا فيها بزاف، هاي فيها واحد جوج، نشوف شحال هنا، 3، كاينه 4، 5، 6، 7، 8، يعني فيها 8، ها هي 9، يقدروا يكونوا حتى 10. المهم تقريبا فيها تقريبا 10، المهم فيها 10. هذه حتى هي راه فيها 4 الحبات، ها وحده، ها جوج، ها 3، ها 4، يعني فيها 4 ديال الحبات. هذه كذلك فيها غير جوج. المهم بعدا خصهم كل حاجة يكونوا منها جوج، بغيت نوضح لكم يكونوا فيها جوج الفوق، يعني يكونوا جوج. الا كنتو غتخدموا رجلين ونفس الطريقة اللي غادي نوريكم باش ما يجيكمش رجلين مختلفين. دائما حطوا هاد الرشمه نفس هاد الرجل نفس هاد الرجل، مشات تلحقي الطابلو تاخدي الطابلو تلحقي تلصقي، ولكن ملي تجي غادي تلصقي في رجل اخرى غادي توحلي، فهمتي؟ دائما كنذكركم البنات خصكم تعرفوا هاد القضية. المهم على بركة الله، هاد الرشمه راه زوينة وصحراويه وغزاله، كتجي فنه فنه. غادي نوريكم الطريقة في رجليا، بقاو معايا وشوفوا معايا البنات. ها انتم البنات كما قلت لكم، شوفوا معايا غادي ناخذ البنات. انا راه كنلصق غير راسي ومعذبه باش نوريكم البنات، باش نحط لكم هاد الرشمه. بالنسبة لكم البنات وحده تلصق لوحده، انا كنقول لكم لان السكوش راه ما يمكنش تلصقي راسك وتحنيه، فهمتوني؟ ديما السكوش وحده تلصق لوحده، وتكوني متكيه ودايره مخده ومرتاحه باش نلصق لك وباش ما يتشخلش لك وباش ما يترونش. المهم على بركة الله غادي ناخذ هذه شوية هاد، والله القسم يا البنات هذه فن فن، هذه والله العظيم كتجي زوينة هاد السمطه. علاش نقول لكم علاش كتجي زوينة صحراويه، نفهمكم علاش. هنا. هادو فيهم مربعات كبارين، هادو كيجيو عامر بالحنه. ديما البنات هاد البلاصة اللي كتشوفوها كبيرة، تتشوفوا هاد المربعات كبار وهاد كبار، هادوك هما اللي تاخذوا البنات، ماشي تشوفوا غير سكوتش كحل وتقولوا صافي راه زوين. دائما يكون عندنا كما قلت لكم البيض كثر، يكون البيض كثر، حيت الابيض هو اللي كيبان فيه الحنة. هانتوما حيت هاد البيض راه هو اللي كتكون فيه الحنة، راه ماشي الكحل. هاد المربعات البيضين هما اللي فيهم الحنة. هنا البنات بين وبين باش نخليو هاد السنينات باينين يعطيونا ديكور زوين، فهمتوني؟ وركزوا معايا وتبعوا معايا الطريقة تبارك الله ما شاء الله. هنا راه درناها طويلة حتى على حسب رجل الناس اللي رجليهم كبار. غير بشوية البنات هكا نقطع وناخذ مقياس. هانتوما شوفوا ساهل تبارك الله وزوين. هانتوما شوفوا زوين ما شاء الله. هنا غادي نشوف الرشيمات. هانتوما شوف لكم الاختيار اللي بغيتو. هانتوما شوف غادي ناخذ هذه، ها هي. وغادي نحطها هنايا البنات. هانتوما شوفوا هنا شد هاد الرشمه وغادي نحطها هنا. علاش غادي نحطها هنايا؟ باش هكا ركزوا معايا شوفوا الطريقة كيف درت ليها. يعني عوجتها هكا، انا عوجتها هكا باش تجيني على حسب الرجل. نتوما غتقادوها على حسب رجليكم هكا، وتضربوه شوية بالمقص اولا تضربوه هادي ولا تضربوه هادي، تخليو داك السنيات كيبانو. اش غادي ندير؟ غناخذ هادي وغادي نلصقها هكا الوسط. شوفوا معايا، ها نتوما شوفوا هرشان. شوفوا هنا غادي نلصق الوسط. وغادي ناخذ هاد النجيمات. ها نتوما شوفوا هاد الرشمه هادي، هاد البنات هادي ندير لكم شي هادي والله العظيم الا كتجي زوينة. غنقول لكم علاش، حيت فيها البيض كثير. كون ما شفتوا البيض، كون ما شفتوا رشمات فيهم البيض، كلما كتزاد فيهم كتبان الحنة زوينة. نتوما غادي نحط هادي هنا. ما بغيتوش ديروا هادي ما ديروهاش، غنوريكم. بغيتوش ديروا هادي لكم اختيار، ما عجبتكمش بدلوا. فهمتوني؟ غادي ناخذ هاد الوريقات. السكوش البنات كنت لاويه، عذبني والله العظيم كان عذبني، حيت كنت لاويه كيتطوى ليا. غادي ناخذ هادي غادي نديرها هنا هكا، غنلصق لكم هنا باش تشوفوا هكا. وهادي غنلصقها الجهة الاخرى هكا. بغيتو تبدلوها بغيتو تخليوها هي نفس. وغادي نجيو غادي نبدا نحط هكايا. هاد الورقة حتى هي غادي نحطها هنا، ماشي مشكل، غير حطوش غير يديروهم بعضياتهم. هاد النجيمه كذلك غادي نجيبها نحطها هنا باش تجينا حنا بحال صحراويين. نفهمكم بلاتي، برزتني هذا كيتقلب. غناخذ هاد الضامه حتى هي غادي نحطها هنا باش كتجي الحنة بحال الصحراوية زوينة. انتم ناخذ هذه حتى هي غادي نحطها هنا. حتى هادو يجيو زوينين هكا. غادي نعمر هنا اللور البنات، عندك تنسى اللور حتى هو ندير فيه رشيمات. غناخذ هذه، ها هي، شوفوا معايا هذه، وغادي نلصقها هنا اللور في القدم، لان حتى القدم خصنا نخدموه البنات، ما نخليوش القدم بوحدو. والله الا تعذبت مع هنا البنات. فاش كتجي داك الحنة بحال الصحراوية كتجي هنا وريده، هنا وريده، كيجيو داكشي مفرقين. كتجي هاد السبوله هادي، كتجي هاد الصمطه هادي مخدومة من الجناب فيها سنينات، وكيجيو هاد الوريقات مفرقين هنا، كيجيو زوينين. هنا البنات غادي نوريكم تخدموا الضفار. غناخذوا هاد الضفار هكا ونديروا له بحال هكا. البنات الا بغيتو تخدموش، الا ما بغيتوش ديروا هادي، غتاخذوا سكوتش ديال 2 ديال الدراهم. ها هو يا عندي انايا مقطع واحد اخر، ها هو. بغيتوه ديروه حتى هو سميطه هنا، راه عندي، ها نتوما انا غنوريكم وانتوما لكم الاختيار. ها نتوما بغيتوش ديروا هادو في حاله ما هكا، نشد هكا ندير هكا، بلاتي تندرق عليكم بيدي، سمحوا لي راني معذبة وكنخدم لكم هكا. حتى هو كيجي سميطات، ندير وحده قدام وحده. ها هي عندي، راني اوريكم هاد الرشمه البنات. عندي فيديو واحد اخر فيه هاد الرشمه، هانتوما باش الا بغيتو هادي كاملة. ونديروا لها هكايا، نعمرو من حد لهنا لهنا. بغيتوها شبكة غديروها كاملة، نفهمكم. بغيتو شبكة غديروها هكايا، وغادي نزيدو حتى لهاد الشبيكات هنايا القدام. الا بغينا الشبيكات كاملين، شفتوا الطريقة؟ الا بغيتو شبكة غادي ديروا هادو كاملين حتى لهنايا، ما بغيتوش الشبكة غادي تاخذوا هادو، غتاخذوا البنات هادو وغادي تخدموا هاد الوريقات اللي وريتكم دابا. المهم البنات هذه هي رشمتنا اليوم، تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، كتجي زوينة، الشكل ديالها زوين كما قلت لكم. غير حطوا زيدوا هنا، زيدوا في اي بلاصة هاد المربعات كاملين، زيدوا عمروا، كتجي تبارك الله ما شاء الله. نتوما البنات غتعمروا غير البلاصة ديال الحنة، نتوما ما غاديش تعمروا الحنة كاملة. المهم البنات غنشرح لكم كما قلت لكم، تبارك الله ما شاء الله. انا راه معذبة وكنحاول وريتكم الرشمه والطريقة ديالها، الشكل ديالها تبارك الله جا زوين. البنات غادي نعمروا غير هاد الرشيمات هنا الوسط، ما تعمروش الحنة كاملة، غير هاد البلاصة هنايا، هاد البلاصة هنا، غير هاد البلاصة هما اللي غادي نعمروا. وهنا ما تزيدوش البنات حد هاد السنينات، ما توصلوهمش. الا بغيتو توصلوا هاد السنينات راه خصني الوقت باش نوريكم. غتقطعوا واحد الخيط طويل ديال السكوش وغتلصقوه من هنايا، ولكن من الاحسن بلاش باش ما يجيكمش، باش ما تلفوش وتخربقوا كلشي. صافي غادي نعمروا الحنة هنا وهنايا كما قلت لكم هنايا. صافي هادشي اللي كاين البنات. غادي باغا نوريكم ان شاء الله وراه هادي في اليدين، وغتشوفوا الطريقة تبارك الله كتجي. شكرا لكم البنات، شكرا لكم على تعليقاتكم الزوينة. ما تنساوش البنات تدعمونا ب like، والسلام عليكم. الفيديو جديد ان شاء الله غادي نوريكم رشمه اخرى ان شاء الله.